ممكن أعذر أي شخص في الدنيا إلا اللي يطول على جواله في الأماكن العامة. يا أخي أنت تصنيفك، أنت تصنيف حتى مو مع البشر، مع الفلف وأنت تصنف. ما أدري هل الأكسجين ما يوصل راسك، هل عندك نقص نمو، أنا ما أفهم وشلون العالم كلها تلاحظ إلا أنت. يعني في واحد اليوم في البنك مشغل جواله كذا يا جماعة الخير في الانتظار، يعني بنك أنواع الهدوء زي كذا، تخيل الموظفين والمراجعين طلعوا من مكاتبهم وراحوا قالوا للسكرتي، جاء السكرتي وقف قدامه قال له لو سمحت ممكن تقصر على الجوال، تو ينتبه. يعني انت مولود في الغرابي، يعني تقهوى في استاذ الملك فهد، ليش تحبه؟ انا ما ادري هل انت ما تفضل هذا الصجة او يا لا سبحان الله هذا جواله صوته اعلى من باقي الجوالات، حتى لو شاري انت وياه من نفس الوكيل، سبحان الله موفق في الصجة. يعني انت سبب في تقليل جودة الحياة. انك انت ما تبقى قاعد تعزف قانون، انت مشغل التيك توك ومطول عليه في مكان عام. طبعا انت قاعد ما تتوقع واحد ثاني، لا انت بس انك اذا جيت في مكان عام ما ادري وش يجيك، ما هل هي نوبة صرع، هل ما ادري. اذا صرت متف في بيتكم ولا معك سماعات لا تشغل مقاطع، بس يعني ما يحتاج نقول شيء يعني اكثر.